وريره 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 وريره. لولويه البنات، لولوي معايا. مبروك مبروك مبروك، قولوا لي مبروك ام سامي. واش راكم يما؟ كي راكم الزينات؟ واش راكم يا طيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين، وربي مفرج عليكم من واسع ان شاء الله يما. ونوضي يما، دائما نقولها لكم وشعارنا في القناة، نوضي تجي بنتي، ونوضي تجي ميمتي، ونوضي تجي خيتي. رب الخير لا ياتينا الا بالخير. وتبات نار يما تصبح رماد، وما يغلق باب يوم حتى يفتح الف باب، ولا سوف يعطيك ربك فترضى. اليوم حبيبه قلبي يا اختي ماريا خلعتنا، دارت لنا واحد الكيكه فعلا تاركه كما احنا نقولوا. واش نقول لكم يما، راني طايحة في واحد المجموعة ما تخافش كاع ربي. شوفوا هذيك المجموعة صعيبة صعيبة وستوته. واش نقول لكم، ما مهبلتني حبيبه قلبي، راني طحت فيها وراني خايف منها ما نخرج شيء. المهم الاختبارات من جيه، حلوة العيد من جيه، ملابس العيد من جيه، عباية العيد من جيه، يا ولا راني غير كور ومد العور. الحق هذه المرحلة حبيبه قلبي دخلت في مرحلة يا اختي كوري ومدي، واللي يهدر المقله تتحدث. انا خلاص مانيش قادرة نهدر، النعاس كتلني حبيبه قلبي، ما نحكي لكمش على العيا. ان شاء الله يا ربي في ميزان الحسنات واسمح لنا يا رب العالمين. كما قال لك والله يا بنات وخياتي النعاس راني قاعدة وراقده على روحي، كما قال الاخر راني نمشي نرقد راقده، نقعد راقده. واش نقول لكم، نقاس النعاس حبيبه قلبي، مانيش كان نرقد مليح، نرقد شوية ونوض، نرقد شوية ونوض، يعني الله المستعان. المهم حبيبه قلبي عندي مناسبة بسيطة، ما تخلعوش تحسبوها انتم دائما تقراو البعاد. المهم عندي مناسبة سعيدة، باركوا لي يا بنات وخياتي وكملوا الفيديو تشوفوا المناسبة نتاع من، ربي يحفظكم يا اختي. وكما قال لك بزاف قالوا لي ديري لنا ام سامي، قولي لماريا ديري لنا تيراميسو. راني جبت لكم حي مكتف، هذا هو التيراميسو. شوفوا دارت هنايا تقريبا كاس تاع la crème fraîche كما شفتوا، هذاك وريت لكم ديك la crème شابه حبيبه قلبي. شوفوا تخلطوها حتى دير هذاك المنقار. هنا نجيبوا لها الفرماج الماسكاربون، اللي ما عندهاش الفرماج الماسكاربون كاين واش دير هذاك ال petit suisse، هذاك الفرماج petit suisse دير زوج علب. المهم حبيبه قلبي قلت لكم البنات وخياتي داروا على اولا نشكركم على الوصفة تاع الحلويات، ونشكركم على التعاليق الطيبة. بصح يا بنات وخياتي كاين بعض التعاليق خلعوني، هجموا عليا هجيم يا اختي، اللي تقول لي علاه درتيها دركا، اللي تقول لي يا خالتي جبتي العيد يجري، اللي تقول لي شكون وين ديريها، اللي تقول لي علاه درتي يا surtout علاه درتي خالتي تساليني وندير كاطو يا وقت ما نبغي، ونديرو غادو 15 يوم من قبل ونديرو. وانا راكم شتوا التعليقات، درتوا في خاطر متتبعاتي الكريمات اللي يعرفوني واللي من الاول يتبعوني ربي يحفظهم، اللي دائما هذه الوصفة هي دائما نديرها في انا درت شوية تاع la vanille حبيبه قلبي باش تجي شابه. المهم هذه الوصفة معروفة انا بها والحمد لله يا رب العالمين، معروفة في قناتي، كل عيد نديرها لهم. نكملوا الفيديو تاع الوصفة من بعد نهضروا. هنا دارت ماريا كاس تاع شانتيي وضافت لها كاس هكذا حليب ماشي معمر بارد هكذا، دائما بالشانتيي تطلع لك مليح، ديري الشانتيي اكثر من الحليب البارد. المهم هنا ونخلط les deux crèmes هكا شانتيي مع هذيك الكريم تاع الماسكاربون هكذا دارت لهم ماريا، يعني الوصفة راهي واضحة. قلت لكم يا البنات وخياتي، قلت لكم هجموا عليا علاه درتي الوصفة، شكون اللي قال لك وين راح ديريها، جبتي العيد يجري، ما عمري ما شفنا. يا اختي ها مالكم، انا ما ظنيتش هذو متتبعاتي parce que هما اللي طلبوها، انا ظنيت هذو ناس يعني اللي بيخافوا على، ما فهمتش انا علاه هذا الكم من التعليقات السلبية تاع يعني تاع علاه درتي الوصفة، وين راح ديريها، علاه جبتي العيد يجري. يا اختي كل واحد حر، كل واحد حر. شوفوا يا بنات وخياتي هذا اليوتيوب، هذا العالم تاع بدا واعر، بدا صعيب حبيبه قلبي، تهضري على حقك وما تستلكيش. تقول انا ذاك النهار قلت غير ما تدوش العناوين، داروا عليا اللايفات والله، داروا عليا كما قالت لك المرأة، داروا عليا الطابله الجمايع، قالت لك علاه ام سامية تهدر وراهم يهضروا ودايرين صحاب كذا وعاملين وحاسبه روحها وزعما كبيرة. خيتي الكبير سلطان، يا خيتي الكبير سلطان، انت تكبري على انت تبقاي صغيرة. انا الحمد لله انا مانيش كبيرة، يعني كبيرة وسط، انا عندي 50 من الخمسينات، في الخمسينات الحمد لله، وتزوجت صغيرة، يعني ربي ان شاء الله يمد السعد الطيب لكاع لبناتي. وتزوجت صغيرة، ووليدي جبت ولادي مع شنايفي كما احنا نقولوا، جبت وليدي الكبير راهو مفتش قد التعليم وكبير، مفتش تعليم كبير ما شاء الله عليه. يعني الحمد لله يا رب العالمين. والكبر ماشي عيب، عايرته بالصحة ما كان، عايرته بالكبر ما كان، عايرته علاه كبارات يدخلوا اليوتيوب. خاطر اليوتيوب تاعك وحده، الناس كاع راهي دير يوتيوب، الناس كاع راهي دير يوتيوب حبيبه قلبي. اللي عندها محتوى، اللي ما عندهاش، اللي عندها محتوى مليح، اللي عندها محتوى شين، اللي راهم كاع يديروا يوتيوب. وبرك ما قال لك والرزق على الله حبيبه قلبي. هذه هي بحال الانسان يعرفش يخرج من فمه، يعرف ماشي القذف والسب وكاع ساهل، مش واعر. انت قلتي لي انا غدوه نقشرك، نقدر، انا قادرة. الانسان بحال يحشم، انا نحشم على اولادي، نحشم على جيراني، نحشم على اصلي، نحشم على اخلاقي، نحشم على الايام المباركة اللي ني فيها. الانسان يحشم، وماشي من مستوايا وماشي من اخلاقي انا ندير live ونجبد ناس في ال live تاعي وندير ميسا كما قالوا بكري، وندير طابله على الناس. لا لا، انا كندير live ندير live نقصر، والحمد لله انا ما نديرش ال live، انا يعرفوا الناس بلي عمري ما درت ال live. المهم حبيبه قلبي، اليوم عندنا طابله، عندنا طاولة اسماك. حتى في هذه حبيبه قلبي ام سامي تيكا ما تنوعيش، ام سامي ما ديريش الاسماك. هاني درت الاسماك، ما الانسان ما يصورش برك، بدينا نحشموا نصوروا والناس تتشهى فقط. ورا اللي ما ياكلش اسماك، ورا اللي ما ياكلش، الناس قاعدة تاكل اسماك، الناس راهم ياكلوا اسماك كل يوم. بالحرارة انا نحشم، يعني كل واحد كما يقولوا خيره في داره، خيري في داري وخيركم في داركم حبيبه قلبي، وشهيدكم في الجنة ان شاء الله. هنا حبيبه قلبي الكروفات لازم نحو لها هذاك الخيط، لازم كي نطيبوا كروفات، خاصة هذه الكروفات اللي هكذا شوفوا هذاك الخيط اللي هو عبارة عن المعدة، هذيك هي المعدة اللي لازم تتنحى. شوفوا نديروا لها هكذا، نتجبدوه facilement حبيبه قلبي. كما قلت لكم اليوم الطاولة نتاعنا طاولة بحرية حبيبه قلبي. اذا درنا حريره la soupe de poisson، درت فيها شوية تاع كروفات غير شوية، ودرت فيها نص sac تشوفون تاع ال daurade، اليوم جبنا سمك ال daurade، ودرت لها الخضرة كما هكذا. كما هاد la soupe تبغي البسباس حبيبه قلبي، تبغي البسباس والكمون. هذه هي دي la soupe، وهذه طريقتي، تجي ما شاء الله ما تنشبعش. وديروا لها شوية نتاع زعتر زعتره ولا زعتر الثوم، شفتوا، فلفل اسود، ملح، قزبر مرحي، درت لها راس الحانوت وشوية تاع الكمون والملح وفلفل احمر اللي هو العكري، وشوية فلفل حار. هذا ما كان يا البنات وخياتي. وتجي تغير درنا هنايا شوية تاع قزبر وشوية وتاع وكرافس نقلي مليح في الزيت حتى تخرج ديك الريحة. ونسيت الطوماطيش مصبره، درت نص ملعقة كبيرة. نجيب ال daurade نتاعي ونوجدو. وهاي بينا تزيدوا ولا لا؟ لا المطوفات تزيدوا تهضروا في ام سامي ولا لا؟ بالكوا يا مطوفات، ها راني نعضكم، عضيهم عضيكم عضيهم عضيهم، لالا السمكة عضيهم خرجي منا بعضيهم. المهم حبيبه قلبي رانا نقصروا هكذا، نحو يا اختي، نفاجوا شوية على خاطرنا. يا ودي واش نقولوا، واش نقولوا، واش الله يجيب الخير. والله يا البنات وخياتي الله يجيب الخير، الله المستعان. واحد العيا، واحد كاين اللي كرهها، كاين اللي اكتئاب، كاين، لكن الحمد لله يا رب العالمين دائما شادين في الله، واللي يشد في الله ما يخليش حبيبه قلبي. المهم هنا درت طوماطيش حبات، قرن طرشي، تحبي ديري طرشي خضر وطرشي احمر، 4 فصوص تاع ثوم ولا 5، ملح، ملعقة تاع ملح كبيرة، شوية تاع زنجبيل، كمون، عكري، شوية تاع الحار، وشوية تاع زعتره. هذو هما حبيبه قلبي. والفلفل الاسود نديرو هنا خل بلزاميك، الا ما عندكش ديري خل عادي، ملعقة خل عادي، وعصره نتاع برج نتاع قارص. هذا التتبيله تجي ما شاء الله، تجي تغير حبيبه قلبي. شوفوا والحوت هذا ما يبغي، لكن اليوم كنت راح ندير لكم واحد الطريقة وقتلني. شوفوا راني كاع مجروحة حبيبه قلبي في يدي. شوفوا المرة الجاية ندير les gants يا ودي، راني كاع مجروحة. شفتوا الحوت في هذوك الزعانف اللي قراو، الزعانف هذوك يا بنت خياتي يدقوا، وغسلتوا من هذوك الحراشف. واش نقول لكم، الحراشف والزعانف العلوم تاع بكري حبيبه قلبي، درس العلوم. المهم هنا نوجد ديك التتبيله، نجو هنايا ندير لهم هذا الشقوق هكذا باش يجوا شابين. كاين بزاف، وانا ثاني واحدة منهم كنت ندير في دوك الشقوق القارص. لا لا حبيبه قلبي، القارص يمد كي يطيب في الكوشة يمد مروره، يمد. لا لا ما ديريش تاكي مع التالي وتحبي ديري قارص. نبدا هكذا ندير في ديك التتبيله نتاعي مليح من الداخل ومن برا حبيبه قلبي هكذا باش تجي شابه وتجي تغير. وهنا راني شاعله ال four، راني شاعله ال four على اعلى درجه باش غير ندخل السمك تاعي يطيب بالخف. بالنسبة للمناسبه، على قلت لكم بوركو لوليدي سامي عيد ميلاده حبيبه قلبي، جاتنا في رمضان والحوانت مع مغلوقين. قلنا لماريا والله يا البنات وخياتي، قالت له انا خرجت نقضي، وقالت لي، قلت لها واش راح ديري؟ قالت لي انا حندير كيكة لسامي. حي قلت لها وانت ما درتي الكيكه؟ قالت لي يما قلت لك ندير كيكة. يا البنات وخياتي رحت نقضي وجيت، كي جيت صبتها تغسل في الماعن، كملتها وكامل حطتها، ومع اللي جيت عيانه وغا من القضية رحت جبت الحوت وكامل، جبت الحوت ليا والعابر باش يكون في علمكم، الانسان ما ينساش اهله كما نقولوا. انا هكا بنتي نخلي لها بنتي ايلين وكاع نبغي نذوقها هكذا، اذا جبت لها ثاني معايا. المهم حبيبه قلبي قلت لكم دارتها، شوفوا لطيف لطيف، واش نقول لكم، حرقني باش نقول لكم هذيك التتبيله. هنا حبيبه قلبي ديري الخضرة، درت الخضرة، لكن دائما البطاطا كي نديروها في ال four يا اما تكوني مغليتها يا اما ديريها رقيقه، ديريها رقيقه وتشعلي ال four من تحت باش تطيب لك. هنا حبيبه قلبي نجيبو ذاك السمك تاعنا واني شاعله ال four تاعي يسخن على اعلى درجه تقريبا واحد ربع ساعة هو يسخن باش يسهل عليا، وانا ما جيتش بكري حبيبه قلبي. المهم وجدتها هكذا، غطيتها بال papier تاع ورق الزبدة، من بعد غطيتها بال papier نتاع حياليه نتاع واهم ام سامي نتاع القصدير. لا لا مش نقول احنا، مش احنا اللي نقولوا قصدير، احنا نقولوا نتاع الالومنيوم. هذه هي حبيبه قلبي وهذا هو. المهم قلت لكم لقيت ماريا خدمت له ديك الخبيزه، الله الله يا البنات وخياتي جات شابه. واش نقول لكم تاع، قلت لها يا الستوته تعرفي تخدمي ومدرقه علينا. قالت لها ماريا وثرانتك تعرفي تخدمي. قلت لها مرة جاية في عيد ميلادي ديري لي خبزه بذوق ال fraise، قلت لها ونصورها. المهم حبيبه قلبي هنايا بقى لي درت ال four تاعي طيب، درت الحوت تاعي طيب في ال four. هنا نوجد هذيك شوية نتاع الاخرى، هنا نبغوها ب la sauce نتاع الكروفات، نبغوها ب la sauce كما تعرفوا. la sauce درت هنايا الفلفل، وما تنساوش الزعتره اللي هذه الاخرى تبغي الزعتره. درنا sauce tomate عادية، ثوم وفلفل اسود وملح وشوية وبابريكا اللي هو عكري وشوية حار هكذا وشوية تاع زعتره. المهم وديري الاخرى تاعك قد ما تغلي شوية تحبسي. وهذه هي طاولتنا نهار اليوم، طاولة اسماك. شهيتكم في الجنة ان شاء الله حبيبه قلبي، وخيركم في داركم وخيري في داري، والحمد لله، واللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. قلت لكم وجبنا ديك الكيكه ها بالنية ودرنا له عيد ميلاد سنة حلوة يا جميل سامي. ان شاء الله يا ربي عام سعيد لوليدي، وان شاء الله كل عام هو بخير والعقوبة ل 100 سنة ان شاء الله مع وليداتكم ان شاء الله يا رب العالمين. المهم هذه هو مائدتنا نهار اليوم، وهاي بينا الشريبه تاعنا la soupe de poisson، جات تغير حبه قلبي والله، جات ملبه مشابه وما درت لها والو غير هذوك الخضر، يعني كان يزيدوا لها الخبز كان يزيدوا لها الفارينه، انا ما درت لها والو وجات ما شاء الله جات تغير غير دوك الخضر ريحتهم في الرحيوه، رحيتهم حبة قلبي. وليت خاف الشوكو كامل تغلي هذاك الحوت، هذوك البقية تاع الحوت ولا تغليه وحده وتصفية، وهذاك الماء تضيفوه للشوربه، يعني ثاني نفس البنه. المهم حبة قلبي في الأخير نتمنى يعجبكم الفيديو، وإلى فيديو آخر إن شاء الله يا رب العالمين. صحة فطوركم وصحة سحوركم، ونقول لكم سلام.